ما تحكي معاي، ما تحكي معاي. احنا مطبعين زيك زي اشكالك، انا ما بسمح يحكي معاي واحد هيك. بس انت تحترم حالك وتحترم. ابعد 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 عني، ما اطلع. يلا برا برا. يلا الاماراتية هم الكلاب نفسهم. يلا يلا كشكل كشكل برا برا. الله معك. يلا. يلا. يلا يا مطبع يا مقرن، انقلع انقلع برا يا زبالة زبالة. يلا ولا زبالة، انت 60 زبالة. ولك انت حاوية بحالها يا هليست. Thank you.